إلى من سار معي على درب الأيام، وما هي الصداقة إن غلبنا النسيان؟ أبعث لك قاصدا تعزيز الوئام، مرحبا بكل أشكال السلام، داعيا لميثاق التعارف والتعاون بين الأمم والشعوب من أجل خير الإنسان. باختلاف البشر وتنوعهم وتعددهم نتلاقى بانسجام، متحلين بقيم ديننا الإسلامي باتزان ووئام. فالصداقة وجه من أوجه السلام، وإشراقة في قلوب الأنام حث عليها الإسلام، لكل هويته دون صراع ولا صدام، حامدين الله تعالى نحن المسلمين أن هدانا لسبل السلام.